القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها، ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. صدق الله العظيم. هذه من أروع الأمثلة التي ضربها القرآن لبيان حال الإنسان وحال المؤمن، وكيف أن الله تعالى أعطانا بكرمه وإحسانه كلمة طيبة. من شأن هذه الكلمة الطيبة أنها شبهت بشجرة طيبة. هذه الشجرة الطيبة استجمعت خصال الطيب كلها، أن أصلها ثابت فلا تزعزعها الرياح ولا الهواء ولا الأجواء المتقلبة، فهي ثابتة. فكذلك المؤمن في إيمانه يكون قويا ثابتا، لا تزعزعه الأحوال، لا حال المرض ولا حال الصحة، لا يزداد في حال السراء إلا شكرا لربه، ولا يزداد في حال الضراء إلا صبرا لمولاه وسيده، فلا تزعزعه الأحوال المتقلبة عليه. فالإيمان ثابت كثبوت أصل الشجرة في الأرض، هذا هو الأصل. وفرعها في السماء، طال فرعها في السماء. تعددت خصال إيمان هذا الإنسان حتى وصلت إلى عنان السماء، تعددت خصال طيبه وعمله الصالح مما بينه وبين ربه ومولاه من استكمال الفرائض واستكمالها على أجمل وجه، ثم الازدياد من النوافل من كل جنس منها. ففي الصلاة استكثر من النوافل، وفي الزكاة استكثر من الصدقات والمعروف والخيرات كلها، ولذلك تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. أثمر ذاك الإيمان الراسخ الثابت تلك الثمرات الطيبة والأخلاق الهنية الطيبة، تلك الأخلاق التي بها سبب هداية الناس في مشارق الأرض ومغاربها. إن الناس لم يسلموا ولم يدخلوا في دين الله إلا لما رأوا أخلاق أولئك الرجال الذين رباهم المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم بالخصال الطيبة التي تفرعت من أصل ثابت في الإيمان عندهم. نعم أيها الإخوة الكرام، الإيمان الذي لا يثمر الأخلاق الحسنة، الأخلاق الكريمة، أن تكف شرك عن الناس، وأن تحب لإخوانك ما تحبه لنفسك، وتكره لهم ما تكره لنفسك، وتهتم بأمر إخوانك المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. الإيمان الذي لا يجعل لسانك يقبض عن الكلام فيما لا يرضي الله وفي عرض الناس. الإيمان الذي لا يثمر الأخلاق الحسنة، فتذهب أعمالك مهما كثرت لغرمائك يوم القيامة، وتكون المفلس في الحديث الصحيح الذي رواه مسلم رحمه الله: أتدرون ما المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. قال: لا، إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة
ويأتي وقد شتم هذا وضرب هذا وسفك دم هذا، أخذ من حسناته فأعطي هذا وأعطي هذا، ثم لم تف بما عنده فأخذت من سيئاتهم فطرحت عليه ثم طرح في النار، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. خلاصة الكلام أيها الإخوة الكرام: الإيمان أمره متكامل، إيمان راسخ ثابت كثبوت أصل الشجرة والفروع التي طالت إلى السماء، والثمار التي تؤتي أكلها كل حين، فما أشبهها بحال المؤمن الذي هو مؤمن حقا. أسأل الله أن يجعلني وإياكم من المؤمنين حقا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين، الحمد لله رب العالمين. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.